هذا المطعم عجيب، واول مرة نعرف راه عندهم هادشي كامل اللي شفنا. الجلسة فيه مختلفة تماما على المطاعم الاعتيادية اللي شفنا في كازا. المطعم instagrammable، وعندهم واحد l'étage فيه بلاصة خاصة ديال les anniversaires. واخيرا نقدروا نقولوا لقينا بلاصة متخصصة في اللحوم المدخنه. المطعم الاسم ديالو مشهور في المغرب، وراه كيصرعوا العصائر، عندهم واحد التشكيلة خطيره. ولكن حنا جينا على قبل الحوت، وخصوصا هاد البايا واللي كتفكرنا غير في les paellas ديال برشلونه، معلكه وبنينه وعامره فواكه البحر. اليوم جينا نجربوا شنو كيقدم مارينات 2 للزبائن ديالو. هذا الفرع ديال بورنازيل واللي جا في شارع الكولونيل دريس العلام، من اكبر المطاعم اللي شفت انا شخصيا في كازا. وحتى ال décoration ديال المطعم كتفتح لك الشهية وكتخليك تبقى جالس عندهم. عندهم واحد la carte سماوها الحطاب، واللي فيها اطباق مختلفة ديال السمك والحوت، عندهم طازج، وانت اللي كتختار شنو بغيتي في la friture ديالك، وتقدر تختار الطريقة ديال الطهي ديال السمك. البايا ديالهم بنينه لانهم كيطيبوها à la minute وعلى الطريقة الاسبانية ب la bisque ديال الحوت. الثمن ديالها 220 درهم ديال جوج د الناس، وعندهم des fritures mixtes ابتداء من 95 درهم. اما حنا مشينا présentoir واختارينا انواع مختلفة ديال الحوت، وكل حاجة وثمنها. من غير البنه، اللي عجبني عندهم هو التنظيم. اللي جربوا يخلي لي في commentaire اكثر حاجة عجبته. اما في جهة العصائر، ننصحكم بالعصائر المميزة بحال هرمون السعادة وابن بطوطه، العصائر خاثره وطازجه. هذه salade مارينا جوج ب 75، والا كنتو عائلة ننصحكم بهذه واعرة عندهم. وننصحكم حتى بهذا ال saumon بصلصه البرتقال. smoked meat عندهم مصروع، اللحيمات هشاش، وها اشنو كيخرجوا مع الطبق.